الوغ دابا في لو دوزيام كا كيكون عندنا ان ترونسبور اسوري بار ان ترونسبورتور اكسترن واللي كنسميوه ان بور ديبور ولا بور ريكوبيرابل. غنفهموا علاش. هنا كيكونوا عندنا ثلاثه الاطراف، فورنيسور، كليون، والطرف الثالث اللي هو انتيغ اللي هو ترونسبورتور. في هذا لو كا سيدي الفورنيسور ما عندوش لي مويان باش يليفري داك لو بيان. علاش كيدير؟ كيعيط لان ترونسبورتور، داك لو ترونسبورتور كيعطيه واحد السيرفيس بريستاسيون دو ترونسبور سي بون، و لو فورنيسور كيخلصوا على داك المهمه اللي غيدي اللي اتفقوا عليها. حد هنا لو ترونسبورتور كيكون مخلص ناضي و لو فورنيسور خلص لو ترونسبورتور. داكور. هذيك فاش هذيك لا فاكتور الاولى اللي كتكون بين لو فورنيسور بين ترونسبورتور كتكون فيها التيفيا ديال 14%، لان الدوله في القانون دايره التيفيا على الترونسبور غير 14% ماشي 20%. متفاهمين ان دابا اهل المجال هما اهل التخصص هما اللي دخلوا باش يوصلوا السلعه، يعني حتى التيفيا غتابليكا ديال 14%. متفقين؟ غادي دابا من بعد لو ترونسبورتور غادي يوصل داك لي بيان حتى لا ديستيناسيون ديالهم عند لو كليون. صافي هو مخلص ناضي. دابا لو كليون كيف ما سبق لي قلت ما عليه الا يخلص. فاش يخلص لو كليون ما غيخلصش غير ثمن السلعه، لا غيخلص ثمن السلعه والثمن ديال الترونسبور، يعني غيخلص الفاكتوره كامله بالنيت ابي. دابا غادي نخدموا واحد ليكزامبل باش نفهموه مزيان. الوغ عندنا في لو 23 دو 2021 l'entreprise Hamza envoie des marchandises à son client Yassine par la CTM. Elle a payé en espèces la facture numéro 95 établie par ce transporteur montant 2000 dirhams TVA 14%. هذه هي الفاكتور الاولى. الفاكتور الاولى كيف ما كتشوفوا فيها السي تي ام هو الفورنيسور وما كتعرف الا الكليان ديالها هو حمزه اللي غيبيع، يعني غيكون ديجا حمزه خلصها في ان مونطون ديال 1000 درهم زائد التيفيا 14% اللي غتعطى للدوله ديال 140 درهم. نيطا بي تي تي سي هو 1140 درهم. شنو غادي يوقع؟ هو ان في لو 24 دو 2021 لونتربريز حمزه غتفاكتوري للكليان ديالها لي مارشانديز ليفري. في لو 23 دو 2021 غتفاكتوري عليه المارشانديز اللي تباع اللي صيفطات له في لو 23 اللي المونطون ديالها بروت هو 25000 درهم، التيفيا عليها هي 20%، وغادي تزيد تفاكتوري عليه داك البور اللي خلصات للفورنيسور اللي خلصات للسي تي ام. انا ماشي هو المسؤول على داك، لا انا خلصته باش توصلك السلعه وانا فاكتوريتو عليك باش ترد لي رزقي. ان بور ديال 1140 درهم تي تي سي. دابا فاكتور دوا بايا بدون دونطشو. هنا عندنا لا فاكتور مي انكومبليت، غنكومبليتو لا فاكتور ويحسبوا نديروا لونغيسترومون كونطابل عند الفورنيسور وعند الكليون. داكور. الوغ غادي نشوفوا دابا لا كوريكسيون دول بعدا نكملوا لا فاكتور. هاد لا فاكتور اول حاجه كيف ما كتشوفوا عندنا تيفي. عندنا اول حاجه المونطون بروت 25000 درهم، تيفي على داك المونطون بروت ديال لا مارشانديز اللي هي 20%. 25000 درهم هذيك ديال المارشانديز، 5000 درهم تيفي على المارشانديز. عاد غادي ندوزو دابا نهضروا على الترونسبور. دابا البور كيتسمى دا بور ديبور ولا بور ريكوبيرابل. حنا غنشوفوا هنا الاور تاكس وعاد نهضروا على التيفي. البور ديبور اور تاكس راه عندنا ديجا في لا فاكتور اللي قبل ان مونطون ديال 1000 درهم، والتيفي على البور ديبور 14% اللي هي 140 درهم، يعني 1140 درهم. هنا باش هو داك الترونسبور اللي خلص دابا الفورنيسور هو لصقو في الكليون ديالو، يعني لو كليون خصو يخلص للفورنيسور ديالو 31000 درهم و140 31140 درهم. بالنسبه للو كليون فاش غتوصلوا داك لا فاكتور من عند لو كليون من عند لو فورنيسور ديالو حمزه سي بون، هو غادي يدير عادي لا دات اللي هي سي لو 24 دو 2021 وغادي يمشي ويدير 61 11 اشا دو مارشانديز ب 25000 درهم عاديه، ومن بعد خصو يدير ترونسبور. بالنسبه لي هو بور ريكوبيرابل ما كيتغير عند الفورنيسور والو، لانه هو ديما واش كيعرف كيجي واش يسوقو صيفطيها له انت ولا بدوطخ مويان، هو غفتالي غيخلص داك الترونسبور، يعني عنده بور ريكوبيرابل. غادي يدير هو بالنسبه ليه راه سي اون شارج ديكسبلوطاسيون وغادي يديبيتي داك لو كونط نتاع 614 25 ترونسبور سور اشا. هو شرا خلص ترونسبور سيت فوا عنده ترونسبور سور اشا ديال 1000 درهم، وعنده ايتا تيفيا ريكوبيرابل 43 55 ايتا تيفيا ريكوبيرابل ديال 5140 درهم. كاين اللي غايقول لي منين جات 5140 درهم؟ كاينه تما التيفيا. هنا غنجمعوا لي دو تيفيا كيجمع التوتال لان بجوجهم ريكوبيرابل. الاولى 5000 درهم على مارشانديز والثانيه 140 درهم على ترونسبور، يعني هذاك ديال الدوله نفرزو غتعطينا 5140 درهم. من بعد غادي يمشي وصافي سلام على الديبي، غيبقى له غير الكريدي. هنا البي بدون 30 جور، يعني غادي يسالو غادي يديبيت كريديتي هو 44 11 فورنيسور بان مونطون توتال ديال نيتا بي اللي هو 31140 درهم، ولا فاكتور اف نيميرو اف 30. حد هنا كنكونوا سالين مع لو فورنيسور وما كاين حتى شي فرق بين
يكون ترونسبور دي بور ولا يكون فورفيتير. فين يكون الفرق عند لو فورنيسور؟ علاش؟ لان لو فورنيسور ديالنا حمزه، المهم حنا غادي نشوفوا شي حمزه شنو يوقع في الكونطابيليتي ديالو. حمزه في الاول شنو دار؟ عيط لان ترونسبورتور سي تي ام، تفاهم معاه. هنا حمزه دوز واحد لوبيراسيون كونطابل عنده في لو ليفر جورنال ديالو. شنو دار؟ عنده لو 23 2021 مسيو حمزه كلف واحد سي تي ام باش تصيفط له واحد السلعه. يعني هنا بالنسبه ليه هو سي تان بور ريكوبيرابل. شنو غيوقع شي حمزه اللي هو دابا غيكون كليان ديال سي تي ام، كيف ما شفتوا راني مدور تما عليها دوا حمزه دابا هو لو كليان ديال سي تي ام. هذه بالنسبه ليه سي اون شارج ديكسبلوطاسيون، لانه هو هنا دابا كليان خلص. وشنو غادي يدير؟ il va débiter un compte واللي هو لو كونت 61426 ترونسبور سور فون. الا لاحظتوا بان الترونسبور اللي دار عند الكليان اللي شفتوه دار 614 25، انا دار ترونسبور حيت شرا. هذا غادي يدير 614 25 الكونت اللي تحت منه. هذا ترونسبور حيت باع. كاين فرق واش ترونسبور حيت بعت ولا حيت شريت. يعني حيت باع غادي يدير 614 26 ترونسبور سور فون ان مونطون ديال 1000 درهم. اي طابيه ريكوبيرابل حتى هي غترجع له، غادي يديرها بواحد 43 55 140 درهم، وهو خلص اون اسبيس، خلص كاش. يعني 61 كاس ب 1140 درهم. فاكتور نيميرو 95. حد هنا سالا مع لو فورنيسور ديال اللي دار لو بريستاسيون سيرفيس اللي هو السي تي ام. دابا الكليان ديال دابا السي حمزه شنو غادي يدير؟ غادي يصوب اون دوزيام فاكتور اللي هي تكون في لو 24 2 واللي غادي يفاكتوري فيها على لو كليون ديالو كلشي. فاكتوري عليه لو مونطون د لا مارشانديز وفاكتوري عليه حتى داك الترونسبور اللي خلص. انا سيدي صيفط لك مع السي تي ام، المهم انا نفاكتوري عليك وخلص داكشي، انا لي فري ديالك خلصهم هاي باش توصلك السلعه. هنا شنو غادي يوقع؟ اول حاجه بان عندنا هاد السي حمزه دار هنا فونت دو مارشانديز مزيان 71 11 فونت دو مارشانديز ان مونطون ديال 25000 درهم. حد هنا مزيان. هاد لو مونطون د لا مارشانديز غتتبعوا التيفيا عليه اللي هي ايطا تيفيا فاكتوري 44 55 ان مونطون ديال 5000 درهم. حد هنا حبس. شنو كتقول لنا في لا غومار؟ كيقول لك لي كونط نتولي هو 61 426 ترونسبور سور فونت ou état TVA récupérable sur les charges sont soldées car le montant est récupéré sur le client. علاش سميناها ترونسبور ولا بور ريكوبيرابل؟ حيت هو غيرجع لو مونط. اذا شنو كيخصنا نديرو لداك البور سور فونت اللي خلص في الاول وايتا تيفيا ريكوبيرابل؟ كيخصنا انوليوهم يزولوا من لا كونطابيليتي. وباش كنزولوا حنا واحد لي كونطون في لا كونطابيليتي سهله. الا كانوا هما في الديبي كنوليو نديروهم في الكريدي بلو ميم مونطون. يعني عندنا هاد لي دو كونط في الديبي غادي نردوهم بجوجهم في الكريدي بلو ميم مونطون ب 1000 درهم اللي هو ترونسبور سور فونت ايتا تيفيا ريكوبيرابل 140 درهم صافي. وهنا غادي نكونوا سالين مع تو سكي كريدي. غادي يبقى لنا غير الديبي. يعني الديبي عندنا فيها كليون فيها 43 21 خصو يعطينا ان مونطون ديال 31140 درهم. يعني يعطينا النيتا بيي تي تي سي كامل. وهنا غنكونوا رجعنا فلوس لا مارشانديز ورجعنا فلوس الترونسبور اللي خلصنا، ونديرو بيان سور لي بيلي فيه لا فاكتور نيميرو 30 وغادي نكونوا سالينا كاع يعني لا كونطابيليتي ديال لي فري دو ترونسبور. نتمنى ان تكون ليكسبليكاسيون سلسه، تكونوا فهمتوا مزيان هذا الترونسبور. الا كانوا عندكم دي كيسيون نيزيتي با لي بوزي في لي كومونتير وغادي نجاوبكم ان شاء الله. التوفيق والنجاح للجميع، ومن قناه ان شاء الله مع لا فيديو المجال اللي تكون على لي فاكتور افوار. ا بيانتو.